المهم البنات انا رجعت معكم. الطواجن ها هو اللي صاوبت، درت فيه خيزو بصيله لتحت وخيزو والبطاطا ومطيشه والفلفله والفرخه، هو شرملتو شرميله زوينه، وهاد مطيشه صغيرة وفلفله باش غنزوق، وانا معكم. هذا هو الشكل النهائي ديالو قبل ما يطيب. انا باقا عاد نحطو فوق البوطه ومع الملتقى ان شاء الله منين يطيب وانا معكم. الله يرضي عليكم ويفرشكم برضا، ونتمنىكم تحفزوا امكم سعيدة. ما عنديش المشاهدة بزاف، نتمنىكم تشوفوه وتخليو ليا les likes، تخليو ليا les commentaires زوينة. الله يرضي عليكم ويفرجكم برضا، وتحياتي لكم كبيرة بزاف. ايوا البنات هذا هو طويجيننا وصحتنا وراحتنا، والله يعطيكم الخير وتبارك الله عليكم. صباح الخير عليكم، كي دايرين البنات، كي الولاد، كلشي مزيانين، اموركم هانيه، كلشي بخير. اليوم ان شاء الله امكم سعيدة غتوجد معكم واحد بركة ديال الكرعين. عندي واحد الكراع ديال اجل، وعندي هنا الحمص، هنا عندي العطريه، عندي الخرقوم، سكينجبير، التحميره، القزبر حبوب، الكمون، البزار، الملحة، القرفه، وانا غنبدا معكم ان شاء الله. والملحه وزيت العود، كاس مع عمر شاي بين عادي وزيت العود. يلا انا معكم. هنا البنات ان شاء الله غنبداو بسم الله. غادي ندير المليحه، ها هي الاولى. هنا عندي العطريه كاملة غنديرها دقه واحدة. هنا عندي زيت العود، وهذه البصيله. انا كندير كل شيء وكنسد وكنبلل دقه واحدة وكنسد. دابا البنات هذا هو، درت المرقه دقه واحدة، وهنايا عندي الحمص تا هو غادي ندير ليه شوية د البصله وشوية د القرفه يدخلوهم الطياب شوية بما طابوا ليا الكرعين، ونخلط كلشي. البنات تبارك الله غدايا ها هو طاب، نخليه الكرعين يوقفوا في مريقتهم. وهذا هو الخبيز اللي عجنته طيبت، كنت باغا نشارك معكم العجينة، ولكن تبارك الله كلشي كيعرف يعجن، كلشي كيعرف يطيب. المهم تبارك الله عليكم، نتمنىكم تدخلوا عندي وتدعموني حتى انايا وديروا ليا les likes. الله يكثر خيركم، الله يدير بحسابكم، خليتكم على خير حتى ان شاء الله نحطوا في التبصير. السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. قالت لي ماما باللي راه طيبات هرقمه ونسات قبيلات ما صوراتش لكم في الغداء التقديم. المهم خلات انتهزت الفرصة بد ما جينا حنايا من الخدمة وحطات لينا وهي معطلة علينا الغداء باش تصور لكم، وتبارك الله عليكم. سلام البنات، بما ان ما قدمتوش الشكل النهائي ديالو في الغداء، انا خليت لوليداتي. هذا هو.